السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم حلوة تاع سميد بزاف بنينه وطريه ومشربه للقلب. هذه الوصفة اعتمدتها من عند وصفات ام يارا للحلويات، اقتصادية ورقية بزاف بنينه، عجبتني وحبيت نبارطاجيها معكم. تبعوا معايا في الفيديو. اول حاجة bien sûr درت الشربات اللي هما زوج كيسان سكر وزوج كيسان ماء، وحطيتهم فوق النار غير بداو يغلاو، حسبت لهم 10 دقائق وشريحة ليمون وطفيت عليهم. للأمانة ما كنت صورت هذه المرحلة تاع الشربات، كنت نسيتها. مباشرة نجوزو للعجينة اللي فيها حبة بيض، ملعقة كبيرة تاع vanille، كذلك زوج ملاعق سكر، باطة تاع yaourt nature. هي دارت زوج ملاعق تاع noix de coco، انايا يدي غلبتني، noix de coco يعجبني ال goût تاعو، درت بزاف، وكيس خميره كيميائية وكاس فرينه، ونخلطوا المكونات ومن بعد نبداو نضيفو في السميد متوسط حتى نتحصلوا على عجينه طرية، ما نيبسوهاش بزاف خاطر من بعد رايحين نغطيوها ونخلوها تزيد تشرب، نعرفوا السميد يشرب. انا جبت ال moule تاعي، جيبوا اي moule اللي عندكم، واستعملت هذا ال moule عجبني. تحبوا تكوروهم فقط كريات وديروهم كيما حبيتوا، انا عجبني هذا ال moule استعملته وجاو بزاف بنان. غير يطيبوا ما تخليهمش يحمروا بزاف باش ما يبسولكمش. وبداو كل وحده في البلاطو شربوهم بهذيك الشربات اللي تكون بردت لكم تماما، والكاطو اللي تكون هذاك من خرجتوه من الفوق يكون مازالو سخون. في كل حبه فرغوا لها مغرفه شربات وبقاو تعاودوا حتى تشرب لكم الكمية كاملة. وهاو ليكم النتيجة، بزاف بنين، يصلح القهوة تاع العشية، القهوة تاع الصباح، مش راح تندموا عليه. جربوه ورجعوا لي الخبر. سلام.